Bonjour. Aujourd'hui, comme vous voyez, on va procéder à la subordonnée circonstancielle de cause. La subordonnée circonstancielle de cause. Alors, on va bien sûr se focaliser sur des subordonnés qu'on a étudiés dans le livre de parcours. Aussi dans le passerelle. On va éliminer tout subordonnant qui n'existe pas dans le livre. Regardez ici, parce que, إذا شفناها comme شفناها في le livre, puisque aussi, vu que ما شفناهاش attendu que du moment que c'est parce que وربما كاينه ولكن غنشرحها لكم étant donné que sous prétexte que plus indicatif. اوكي اذا حنا اش غنتكونسونطراو علاش على parce que comme puisque ou c'est parce que ok c'est parce que لا هادي ok c'est parce que اوكي بليس انديكاتيف. شنو هو الانديكاتيف؟ الانديكاتيف هو واحد لو مود بطبيعه الحال où les actions sont réelles il se fait réellement. ولكن شنو هما لي طون اللي كيدخلوا في هذا لو مود؟ لي طون على حسب الطابلو اللي عندنا راكم عارفين البريزون شكون هو اللي معاه باسي كومبوزي. اذا عندنا البريزون باسي كومبوزي imparfait plus que parfait, futur simple, futur antérieur, passé simple, passé antérieur. Donc il y a 8 temps, 8 temps, 8 temps dans le mode indicatif. Présent, passé composé, imparfait plus que parfait, futur simple, futur antérieur, passé simple, passé antérieur. Donc هذا هو le mode indicatif. مو هاد لي طون 8 طون ولا 8 طون اللي كيدخلوا في هذا لو مود هذا. اوكي اذا غنشوفوا حنا الفيرب مصرفين اما في البريزون اما في الباسي كومبوزي في الامبارفي بلس كو بارفي فيتور سامبل فيتور انتيريور باسي سامبل باسي انتيريور وهذا الانديكاتيف. نشوفوا هذا اللي كيكونوا مع السبجونكتيف مود دو سبجونكتيف وهذا لو مود هذا ديال لو سوي ديال لوبليغاسيون ديال لوردر. اوكي il faut que tu saches, il faut que tu ailles, ok il faut que tu écrives. يعني هنايا كاينه l'obligation. Je veux que tu saches هنا كاينه لو سوي انا بغيتك انك تعرف يعني كنتمنى شي حاجه. اوكي مو هذا لو مود ديال سبجونكتيف يعني في لوبليغاسيون في لو سوي. non que non pas que ce n'est pas que ما غاديش نستعملو لان ما شفتوش في الليفر. هذا درس الا بغيتو نتوما تزيدوا اكثر. اوكي les prépositions عندنا دو عندنا عندنا pour grâce à cause de en raison de faute de plus non. ديال ملي كتشوفوا هاد لي بريبوزيسيون هادو ديما كيتبعوا واحد الاسم لو نو. حنا علاش غتكونسونطراو على غراس ا كوز دو غراس ا ملي كيكون عندنا هاد لو نو او لا كونسيكونس ريزولتا بوزيتيف كنديرو غراس ا. مثلا نقولوا حنا بسباب الاجتهاد ديالو نجح. اذا اجتهاد اول حاجه الاجتهاد شي حاجه لي بوزيتيف ونجح بوزيتيف. اذا السبب ديال هذا الاسم هذا ديال الاجتهاد اصلا هو الاجتهاد بوزيتيف. اذا كنديرو مع غراس ا سون ترافاي غراس اوكي غراس ا سون ترافاي لو نو هو سون ترافاي لو ترافاي وريوسي طبيعه الحال النتيجه نجح. اذا بجوجهم شي حاجه ايجابيه كنديرو غراس ا. نعطيكم اكزومبل ديال ا كوز دو بسبب التهور ديالو دار اكسيدون. اذا التهور اصلا الكلمه ديال التهور هذا الاسم التهور هو نيجاتيف. اوكي اذا كنديرو ا كوز دو وشوفوا النتيجه ديالو دار اكسيدا بسبب التهور ديالو دار اكسيدا. اذا اكسيدا حتى هي نيجاتيف. اذا كنديرو ا كوز دو اوكي grâce à sa témérité il a fait un grave accident ولا il a fait un accident. فهمتوا؟ اذا الا كانت عندي واحد الحاجه ايجابيه سبب ايجابي وكانت النتيجه ايجابيه كنديرو غراس ا. عندي السبب سلبي والنتيجه سلبيه كندير ا كوز دو. طبيعه الحال كيكونوا ملاصقين مع بلس ان نو بلس ان نو ديما غراس ا سا تيميريتي غراس ا سون انتيليجونس غراس ا سا مامون ا كوز de sa témérité à cause
de sa timidité. OK يعني شي حاجة اللي سلبية. هادو بلا ما تعمروا بهم راسكم لأن قرينا حنا غير كاع وأكوز دو. لي بريبوزيسيون هادو راهم ما كاينينش، ما دارش معاكم الأستاذ، حتى في الليبر ما كاينينش. دو بوغ أفورس دو سو بريتكست دو بلوس انفينيتيف بطبيعة الحال، لأن كاينة دو، كاينة بوغ وكاينة هنا في الآخر ديال هاد الكلمة كاينة دو وكاينة دو، ديما من ورا دو كندير الفيرب il se met à l'infinitif. اوكي سهلة سهلة. مثلا المثال اللي مشهور افورس دو فورجي اون دوفيان فورجور، وانت كتعلم الحدادة افورس دو فورجي وانت كتفورجي بالحديد اون دوفيان فورجور اون دوفيان حدادة، يعني كنوليو حدادة. وانا يوميا كنبراتيكي في الحديد غنولي حداد في الاخر. اوكي اذا افورس دو فورجي لو فيرب فورجي درناه على انفينيتيف اون دوفيان فورجورون، نتيجة بطبيعة الحال كنوليو يعني السبب باش ولينا حداده شنو هي اننا يوميا كنبراتيكو في الحديد افورس دو فورجي. اوكي هذا غير اكزامبل باش تعقلوا لي. غومارك، شوفوا معايا لا غومارك هذه بطبيعه الحال غنصح لكم واحد المعلومه هنايا. كوم هذيك كوم اللي شفنا الاول اللي قلت لكم كوم و بويسكو و باسكو، كوم توجور اون تيت دو لا فراز، كتكون في البدايه ديال لا فراز، كتكون في البدايه تاع لا فراز بطبيعه الحال مع ملي كتكون مع لا سيبوردوني، مع لا سيبوردوني. إذا هذا سيبوردونو ملاصق مع لا سيبوردوني، لا بروبوزيسيون سيبوردوني. أوكي لأن كتعني لأن هنا قلت لكم فرقوا بيناتها وبين هذيك لوتي دو كومباريزون، لو مويان دو كومباريزون كوم حسن إليون كوم أن ليون. أوكي صافي. إذا هذه كتعني ديال السبب. هذه كوم إلا بيان ترافايي إلا غيوسي، لأنه خدم مزيان راه نجح. فهمت؟ إذا راه نجح شنو هو السبب؟ لأنه خدم مزيان كوم إلا بيان ترافايي. إذا هذا سيبوردونو كتكون معاه لا سيبوردوني وكتكون ديما في البداية تاع لا فراز، كتكون ديما في البداية اون تيت دو لا فراز، ما نديروهاش الوسط ما نديروهاش في الآخر. حيت عندنا دو بروبوزيسيون كما شفنا في المراجعة، كتكون لا بروبوزيسيون برانسيبال هي الأولى، لا بروبوزيسيون سيبوردوني هي الثانية. ولكن إلا كان كيتعلق ليا الأمر بكوم اي بويسكو عندي جوج حالات، بغيت نديرها في البداية بغيت نديرها في الوسط، عندي بجوج صحيح. لكن كوم توجور ما ممكنش نديرها في الوسط، نديرها ديما في الأول. اوكي c'est parce que شوفوا هنايا الأستاذ اش قال c'est parce que en tête de la phrase avant la proposition principale que avant la proposition subordonnée. لا كاين غلط هنايا. c'est parce que لأن السبب بحال قلنا هنايا لأنه travaille bien. إذا لأن كتكون avant la proposition subordonnée ماشي la principale. وكيحيدوا هذه وديروا هنا c'est parce que كتكون avant la subordonnée ou que كتكون avant la principale. اوكي ما عرفتش واش كابتيتيو معايا ولا لا، ما عرفتش واش كابتيتيو معايا ولا لا. في هذه الحالة غنضطر انني نكتبها هنا. اوكي غنحاول نصغر. هاهي اوكي سي باسكو فين كتكون سي باسكو كتكون avant la subordonnée, avant la subordonnée. Ok ou que كتكون avant la principale, avant la principale. Ok avant la subordonnée, deuxième avant la principale. Ok لأنه خدم مزيان نجح c'est parce qu'il a bien travaillé. سبب لا سيبوردوني أنه نجح. فهمتوا كيفاش؟ هيا c'est parce que وعندي il إذا التقى ساكنان حذف ما سبق. si deux voyelles se succèdent on unit le premier on met un accent. c'est parce qu'il a bien travaillé que هيا que. ولكن عندي il إذا التقى ساكن حذف ما سبق نحيد الأو وندير أبوستروف لأن عندي فويل أخرى دير إي il parce que il parce qu'il a qu'il que il qu'il a
réussi. فهمتوا؟ إذا هذه هي لا سيبوردوني. سيبوردوني نشوف لكم هنا، غنديرها بالصفر. كي لا ريوسي غنديرها بالأحمر برينسيبال. اوكي، واش واضحة دابا؟ اوكي اون باس. نمشيو دابا ليكزيرسيس. فهمنا دابا الدرس؟ فهمنا الدرس. اوكي، relier les deux propositions en utilisant les subordonnés suivants. Parce que شفناها، comme شفناها، puisque شفناها، c'est parce que شفناها، non pas que ما نديروش هادي، grâce à شفناها، sous prétexte que ولا qui ما نديروهاش. اوكي، باش نشرحها لكم ماشي مشكل، وانما ما شفتوهاش في الليفر. هذا اللي بغى يتوسع كما قلنا حنا، اللي بغى يزيد في المعلومه ديالو اكثر. اذا شنو هما لي دو فراز اللي عطاونا، لي دو بروبوزيسيون اللي عطاونا رشيد ا ديكسيلون ريزولتا. رشيد حصل على نتائج مزيانه، il travaille bien، كيخدم مزيان. دونك شنو هو السبب انه حصل على ريزولتا مزيان؟ حيت خدم مزيان. اذا هذه هي لا سيبوردوني. فهمتوا؟ ديما كنسول راسي كنقول شنو هو السبب وشنو هي النتيجه. واحد خدم مزيان، اش غتكون النتيجه؟ غتكون هو حصل على نقاط مزيانه. اذا هذه هي لا سيبوردوني، هذا هو السبب. كنقراو لا فراز كوزال، كنقراو لا فراز دو كوز. اوكي، اذا هذا هو السبب، نعقلوا عليه ونديروا معاه دابا هذا. اوكي، اش عندنا باسكو. اوكي، عندنا باسكو. اذا غنديروا رشيد ا d'excellents résultats parce que نديرو هنا بطبيعة الحال parce que كانت عندي كو وعندي إل، غنحيد او وغندير أبوستروف وغندير إل. إذا التقى ساكنان حذف ما سبق. Si deux voyelles se succèdent, on supprime, on élude le premier et on met un accent. هي هادي حيدنا او ودرنا أبوستروف، on met un apostrophe parce qu'il travaille bien. ok، parce qu'il travaille bien. هذه هي الأولى. اوكي، هذا هو السبب. ديما la subordonnée est introduite par le subordonnant. بطبيعة الحال هو هذا السيبوردونون. introduite par un subordonnant. اوكي، هو نديرو بالحمر، هذا هو السيبوردونون. point. ديما une phrase commence par une majuscule et finit par un point et se termine par un point. نشوفوا الثانية. كوم، اش قلنا؟ كوم ديما كتكون في الراس ديال لا فراز. اذا غنبدا بها هي الاولى. كوم كتبع على سيبوردوني. كوم il travaille bien. اوكي، كوم il travaille bien هي هذه لا سيبوردوني. واش قلت الا كانت لا سيبوردوني الاصل ديالها كتكون هي في الدوزيام، الا درنا هي الاولى كندير فيغول، نقول شي حاجه ما نطبقهاش تما كنضحك عليكم. اوكي، عقلتوا معايا لكم. الا كانت لا سيبوردوني فينا اون ريغل اون فرونسي، الا بدينا بلا سيبوردوني كنديرو فيغول. كوم il travaille bien لانه كيخدم مزيان. رشيد a d'excellents résultats. اوكي، إلا عندكم أسئلة خليوها لي. بوان صافي. ها هي لا سيبوردوني، ها هو لو سيبوردونون كوم اللي قلنا ديما كتكون في لا تيت دو لا فراز. اوكي، نحاول باش تبان لكم الدوكيمون. اوكي، نمشيو دابا لاشنو؟ البويسكو. شوفوا بويسكو نديرها في الاول صحيحه، نديرها في الوسط صحيحه، لكن كوم ديما في الاول. اوكي، بويسكو
puisqu'il إذا puisque إذا التقى ساكنان حذف ما سبق on met un accent ou l'apostrophe puisqu'il travaille bien virgule علاش لأن لا سيبوردوني اللي بها هي الأولى puisqu'il travaille bien Rachid ok Rachid a d'excellents résultats صافي a d'excellents résultats point صافي بلا ما نكمل باش ما نطولش عليكم ياك بزاف عندي بويسكو عندي في لا تيت دو لا فراس عندي الحق انا نديرها الوسط انا غنعاودها هنا شوفوا معايا غنعاودها هنا ولكن كوم ديما في الاول انا غندير Rachid a d'excellents résultats ما غنديرش فيرغول لان جات لا برينسيبال هي الاولى لا سيبوردوني هي الثانيه وغندير ندير بويسكيل غنحيد او وغندير ابوستروف لان عندي فويل هنا وفويل هنا ديال او وديال اي اوكي بويسكو هنايا بي ماشي او بويسكيل travaille bien صافي فهمتوا قلنا بويسكو كتجي في الاول كتجي في الوسط بجوجهم صحاح كوم ما عمرها تجي الوسط صافي نتوما بغيت تعقلوا عليها ديروا كوم بويسكو الوسط في الاول باش ما تغلطكمش حق لا هذه وقيله كتجي الوسط هذه كتجي وقيله في الاول وقيله دخلت نقول ديما بجوجهم في الاول صافي نساو هذه اللي بغى يعقل عليها يعقل عليها بطبيعه الحال هي صح بجوجهم صح ولكن انا غير كنوريكم لي تكنيك باش انكم تحفظوا كوم ديما في الاول بويسكو ديما في الاول صافي ما نقولش حقا راه الوسط راه اللي بغى يبقى عاقل انها الوسط في البدايه يديرها صافي يبقى عاقل عليها معلومه صحيحه اوكي غنمشيو دابا غنمشيو سي باسكو اش قلنا سي باسكو اش كتبع لا سيبوردوني الله يرحم والدين تبقوا معايا هي سي باسكو سي باسكيل غتقول ياك حيت لا سيبوردوني سي باسكيل travaille bien سي باسكيل travaille bien وبطبيعة الحال غندير فيرغول بطبيعة الحال غنطبق لا ريغل ما غير حتى شي واحد يكتب اي واحد يكتب اللي بغا ويدير اللي بغا بطبيعة الحال لا ريغل راه هادي مفيهاش اكسيبسيون هادي ريغل سي باسكيل travaille bien Rachid a d'excellents résultats بلاش بلا ما نطول بزاف نتوما راكم فاهمين كلشي اوكي كو خصني ندير كو هنايا تبعوا معايا الله يرحمهم كو سي باسكو travaille bien كو رشيد اوكي هي اذا هذا هو السيبوردونو هو هذا بحال مع هاد الإل هادي كو هذا كله سيبوردونو سي باسكو هي سي باسكو هذا سيبوردونو كيتسمى اوكي قلنا سي باسكو كتكون في الاول مع لا سيبوردوني وكو هذا مع لا برينسيبال وكندوز دابا قلنا ما نديرش نون با كو غنديرو غراس ا صافي بلا ما نديرو هاد سو بريتكست كو وكي نديرو غراس ا اذا قلنا غراس اش كيتبعها اسم وشي واحد خدم مزيان اذا شي حاجه ايجابيه اوكي اذا هذا لو فيرب ترافايي بغينا نردو اسم اش غادي يولي grâce à son travail grâce à son travail بطبيعة الحال غير بإل وحدة grâce à son travail غندير فيرغول لأنها راه سيبوردوني grâce à son travail Rachid a d'excellents résultats اوكي هي اللي عندنا لا بريبوزيسيون كي اكسبريم لا كوز خويا حنا بغينا نبداو برشيد هي الاولى رشيد ا d'excellents résultats grâce à son travail point صافي grâce à ما خصهاش تكون ماجيسكيل غير لانها جات من ورا نقطات كتبات بوحدها فهمتوا كيفاش صافي ماشي واضح الله يرحم الوالدين سو بريتكست كو كي بطبيعة الحال هذا برونون رولاتيف
اللي كيكون من ورا واحد الاسم. اوكي رجعتو ليكم برونو غولاتيف كيكون ورا واحد الاسم وكي اكسبريمي لي هنا لا كوز. اوكي مشينا للدوزيام اكزيرسيس. شوفوا شنو قالوا فيه. قال لك كومبليتي هاي هنا كومبليتي لي فراز كوزال لي فراز دو كوزال ادجيكتيف ولا انت ادجيكتيف كي كاركتيريزي لنا هاد لو نو هذا لي فراز ولا ندير كومبليمون دو نو هذوك il sert des expansions دو نو كيتسموا لي زيكسبونسيون دو نو. عندكم ديروا كاع التخربيق هذا. المهم كوزال هي دو كوز. اوكي كومبليتي لي فراز كوزال سويفونت par grâce à ou à cause de. اذا قلنا غراس ا اش كيتبعها؟ كيتبعها واحد الاسم بوزيتيف والنتيجه بوزيتيف ا كوز دو نيجاتيف وكيتبعها ريزلتا نيجاتيف. اذا حنايا وقفوا الفيديو الله يرحم الوالدين دير ليكزيرسيس وبالتالي خذ لا كوريكسيون. انا غندير لا كوريكسيون دابا لان مابغيتش نطول الفيديو بزاف. اوكي نجي هنا بحال هكا نهبط شويه اوكي. اذا نشوفوا الجمله الاولى اشنو قالوا لينا؟ سا فولونتي. اذا سا فولونتي شنو هي؟ شي حاجه زوينه الاراده ديالو. لم ا ريوسي توت لي زيبروف ريوسي نجحات بسبب الاراده ديالها. لم نجحات في جميع الاختبارات. اذا شندير انايا غراس ا طبيعه الحال غراس ا سا فولونتي غراس ا سا فولونتي قلنا ديما كيتبعها اسم. هي سا فولونتي راه اسم. غراس ا سا فولونتي لم تا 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 نجحات. السلام عليكم. شنو ما غنطول لكم راه كلشي قدامكم. لومبلويي ا ايتي انفويي. واحد الخدام جراو عليه بسبب لي زابسونس انجوستيفي الغيابات اللي ما عندهاش مبرر. اذا اصلا جراو عليه شي حاجه خايبه. شي واحد كيجرى عليه من الخدمه شي حاجه خايبه. والسبب شنو هو؟ لي زابسونس. ديما الغيابات راه خايبه. من الغيابات زوينه. شي واحد كيغيب من المدرسه زوينه. اوكي اذا ا كوز دو. اذا l'employé a été envoyé à cause de ses absences. هذاك راه اسم ديما à cause de ولا grâce ديما كتبع اسم. طبيعة الحال راهم لي زابسونس ses absences à cause de ses absences صافي injustifié. شو الثالثة؟ لا طومبيت العاصفة راه خايبة طبيعة الحال. كتسمع كاينة عاصفة اليوم في الأخبار. سمعنا كاينة عاصفة في واحد المدينة في ميريكان. اوكي ولا في هايتي ولا اذا شي حاجة خايبة. ونشوفوا النتيجة هي اون نا با بو سورتير. ما قدرناش نخرجوا. اذا ما قدرنا نخرج حنا كنا بغينا نخرجوا خويا ونمشيو نفوجي شوية ما خرجناش. اذا خايبة. اذا شنقول à cause de le nom la tempête. ok la tempête cause de la tempête بطبيعة الحال كنبداو بها الا ولا كنديرو فيرغول او n'a pas pu sortir. ok à cause de. نمشيو لهادي ديال son imprudence. ok son imprudence. الامبرودونس شي واحد ما لا يحتاط لا يحذر ما منتبهش ما مديرش اتونسيون. اذا شي حاجه خايبه. لوطوموبيليست اي ان غراف اكسيدون. اذا اكسيدون شي حاجه خايبه. اذا شنقولوا ا كوز دو son imprudence. ok cause de son imprudence virgule l'automobiliste a eu طبيعة الحال un grave accident. son intelligence اصلا الانتيليجونس الذكاء شي حاجه زوينه. ليليف ا ديباسي لو متر تجاوز الاستاذ ديالو. اذا شي حاجه زوينه. اذا شنقولوا grâce برافو عليكم grâce à son intelligence l'élève ok l'élève
élève a dépassé 100 mètres. وإحنا سالينا. سالت. OK. سالينا l'exercice. بعثنا 6. إذا غنمشيو l'exercice الثالث. شوفوا معايا l'exercice الثالث. Relier les propositions suivantes en utilisant les subordonnées de cause qui sont entre parenthèses. عطينا en utilisant ماشي les subordonnées كاين واحد الغلط هنا les subordonnants. Les subordonnants ce sont des moyens utilisés pour introduire les propositions subordonnées pour introduire les subordonnées. OK, on m'a dit subordonnants هذا. OK, pour relier deux phrases. غنمشيو الأولى. J'ai renoncé à mon voyage. Je n'ai pas d'argent. تنازلت ما بقيتش غنسافر. تنازلت على السفر ديالي. ما عنديش الفلوس. إذا شنو هو السبب؟ حيت ما عنديش فلوس. وهذا كنسول راسي باش نعرف أنا باش ندخل هاد السيبوردونو. نعرف شنو هو بعدا لا سيبوردوني نعرف شنو هو السبب بعدا. أوكي. إذا السبب أنني ما سافرتش. ما عنديش الفلوس. إذا غندير هادي زائد هادي وكو زائد هادي كما شرحت لكم سي باسكو كتبع على سيبوردوني وكو كتبع على برينسيبال. اوكي غنمشيو هنايا دير اكزيرسيس 3. دونك سي parce que je n'ai pas d'argent. C'est parce que je n'ai pas d'argent. بطبيعة الحال لأن سيبوردوني بالنباهية الأولى غندير فيرغول. Que كتبع على برينسيبال. Que j'ai renoncé à mon voyage. À mon voyage. Ça fait بين point descendez. اوكي. Il frissonne. شوفوا معايا الثانية. Il frissonne. واخا نسميوهم الآن باش كل ما نهبط تعطيني الرقم الثاني. Il frissonne. Il a de la fièvre. واخا واحد فيه تبوريشة كي مبورش. Il frissonne فيه تبوريشة. شنو هو السبب؟ Il a de la fièvre فيه حمى. هنايا عندي فيرب عندي إلا عندي الاسم. إلا sujet verbe عندي الكومبليمون. Il a quoi? Il a de la fièvre. À cause de اش كيتبعها؟ كيتبعها اسم. والله يرحم الوالدين نحيدو هادشي كامل ونخليو غير الاسم. إذا اش غنديرو؟ Il frissonne. اوكي il frissonne à cause de la fièvre. صافي سهلة. à cause de la fièvre. ديما à cause de كتبع اسم أو الاسم. لو بيتاي meurt. الغنم الماشية الغنم ماتوا ولا الماشية ماتت. لو بيتاي يعني فيها الغنم فيها الأبقار فيها الجمال فيها كلشي كيتسمى لو بيتاي. فولاي بطبيعة الحال مدواجين فيها الدجاج فيها الحجر فيها البيبي فيها كلشي. لو بيتاي meurt. لا سيشخيس سو برولونج. أنا غنسول شنو هو السبب علاش ماتوا هاد الماشية؟ علاش ماتت هاد الماشية هادي؟ السبب لأنه هو لا سيشخيس سو برولونج يعني كاين الجفاف طوال المدة ديالو طوالت. إذا البهيم ماتوا. إذا شنو هو السبب؟ هو لا سيشخيس سو برولونج. وعطينا كوم. إذا قلنا كوم ديما كتكون في لا تيت دو لا فراز كتبع كتانترودويت ان سيبوردونو كي انترودوي اون سوبوردوني. إذا غنبدا بكوم لا سيشخيس sécheresse se prolonge وكان ندير فيرغول أنا بديت بلا سيبوردوني. le bétail meurt ça fait point نزل. اوكي غنمشيو دابا الرابعة. il tremble il a peur. واحد كيترعد كيفيبري. شنو هو السبب؟ حيت خايف.
واكوز دو اش كتباع اسم، وانا عندي فعل وعاد عندي الاسم، نحيد هادشي كامل بقى عندي الاسم. اش غندير؟ il tremble à cause de la peur. اوكي ديروا اسم. مشي الخامسة. mon frère est timide il parle peu. le pronom qui قلنا le pronom qui هذا ان pronom relatif كيجي من واحد الاسم. اذا عندنا mon frère غير نشرحها ما عندكمش. mon frère qui est timide هو pronom relatif. pronom relatif علاش؟ لانه ملاصق مع اسم. كون كان ملاصق مع نو غتولي حاجه اخرى. كون كان ملاصق مع الفعل شفنا ياك. اوكي ولكن الاخرى كتكون مع كو. mon frère qui est timide هذاك خويا اللي حشومي، خويا حشومي qui est timide. parle peu ميمكنش تكون في نفس الجملة دو سوجي، نفس الجملة دو سوجي. parle peu ما نديرش mon frère ها هو سوجي وندير عاوتاني il عاوتاني سوجي. interdit d'écrire une phrase, interdit d'écrire deux sujets dans une seule phrase. Ok, règle générale de France. je perds mon souffle فقدت السوفل ديالي صافي جبت الربحة عيت. شنو هو السبب؟ je cours à force de forger on devient forgeron. à force de courir je perds mon souffle. نقدر نبدا بها à force de courir je perds mon souffle. je perds mon souffle à force de courir. حيت ديما قلنا دو اش كتبعها انفينيتيف. هاد جو كور هادي اللي كانت في البريزون ردها انفينيتيف غنحيد جو. je perds mon souffle. ok mon souffle à force de courir. point. زين. il ne vit pas bien il est pauvre. non pas que هذه قلنا بلا ما نديروها ما شفتوهاش ولكن نشرحها. il ne vit pas bien شنو هو السبب علاش ما كيعيش مزيان؟ لانه بوفغ. non pas que ديما كتبعها سبجونكتيف. اذا هذه غتولي سبجونكتيف. هاد اتر هذه اللي في البريزون غتولي سبجونكتيف. غنديرو il ne vit pas bien شنو هو السبب؟ il ne vit pas bien شنو هو السبب؟ non pas qu'il soit pauvre. قالك ماشي ما كيعيش مزيان لانه بوفغ. كاين شي سبب اخر ما عرفناهش نتمنى شنو، ولكن شي سبب اخر ربما هو شحيح، ربما هو بخيل. اوكي ماشي بوفغ ولكن سبب اخر. داكوغ نتوما ما ديروش قلت لكم ما ديروش هذه لان ما عندكمش، وانا غير شرحتها. ها هي شوف كيف غندير لها هنايا، ديرها بالاحمر باش انكم عندكم ديروا بها. اوكي هذا بالاحمر. شوفوا 8 قالك vous avez payé une amende, vous avez brûlé le feu rouge pour plus infinitif. طبيعي الحال ديما pour plus infinitif بلا ما يوضحوا علينا هنايا de ولا pour ولا sans ولا صافي كتكون من وراء infinitif. اوكي حتى هي ما عندكمش غادي غير نشرحها. vous avez payé une amende شنو هو السبب؟ vous avez brûlé le feu rouge ها هو السبب. pour brûler اذا pour هذه vous avez brûlé تولي brûler. vous avez payé une amende شنو السبب؟ une amende. اوكي une amende avec e هنايا اللي درناها avec a، اللي درنا هذه وديناها a غتولي لوزه. une amende هنا غرامه. اوكي vous avez payé une amende pour ماشي ديال لو بوت هذه ديال السبب pour brûler le feu rouge
اوكي الفو روج وندير بوان وغنديرها بالحمر غير شرحتها ما كتهمكمش نتوما صافي لان ما داخلش عندكم في البروغرام ما قريتوهاش. اوكي نمشيو للتاسعه. جو ne lui confie aucun secret il est très bavard. اذا قلنا بويسكو نديرها في الوسط نديرها في الاول باش نبقاو عاقلين عليها بحالكم في الاول. اوكي اذا ما غاديش نبقى نسر ليه شي سكري مابقاش نقول ليه شي سكري لانه ها السبب لانه ترتار فيه الهضره بزاف. اذا غندير بويسكو وغردها بويسكيل اذا التقى ساكنان غادي فهم سبق. Si deux voyelles succèdent en unité, le premier on met un apostrophe. Puisqu'il est bavard, on dit virgule, un abdijba placé bordonné. Je ne lui confie aucun secret. Ok? وهذه بطبيعة الحال غنديرها au noir لأنكم نتوما intéressé بها. اوكي نجي هنا وندير 10. اوكي نمشي نشوفو 10 شنا هي. 10 قلنا هي j'aime ce quartier il est animé parce que اوكي j'aime ce quartier. علاش انا كنبغي هذا شنو هو السبب؟ لانه il est animé il bouge يعني فيه انشطه فيه بزاف. j'aime ce quartier parce que شنو هو السبب؟ parce qu'il est اللي تلقى ساكنه نحيد في المصطلح parce qu'il est animé وغادي نكون ساليت الدرس ديالي كوريجي غير هادي. اوكي اذا كاينين 10 خطا كاينه 11 كاينه 11. اوكي نمشي لا 11e phrase. نمشي لا 11e phrase وندير هنايا نطلع هنا باش نهبط هنا لا 11e phrase. اش قلنا؟ votre d'emploi a été annulé. emploi هذا ان emploi هذا ماسكولين كاين شي حاجه شي كلمه طايحه هنا a été annulé هي حيت فيمينا داير او دو فيمينا وهي قلنا elle ne répond pas aux conditions requises. ce n'est pas que انا ما عرفتش شنو هي الكلمه اللي كاينه هنايا. اوكي ce n'est pas qu'elle ne répond pas aux conditions requises. Ce n'est pas qu'elle ne réponde. Ok? Ce n'est pas qu'elle ne réponde. نديرو السبجونكتيف هنايا aux conditions requises. votre شي حاجة هنايا فيمينا بغيت نقلب لكم على شي كلمة باش ندخلها معرفتش شنو هي اللي غتكون فيمينا هنايا ال. اوكي اذا نكون ساليت الفيديو هنايا نكون عطيتكم المفيد. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وديروا لايك وخليو لي دي كومونتير عندكم شي اسئله نجاوبكم ان شاء الله في الحصه المواليه ان شاء الله توجور افيك نوتر بروغرام دو ريفيزيون. بما انكم نتوما قربتوا للامتحانات اذا غنشوفوا لا سيبوردوني سور بورسونسيال دو كونسيكونس حاولوا تراجعوها باش نشوف معكم لي زيكزيرسيس ان شاء الله تعالى. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو. السلام عليكم.